السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي ننتقلوا لابارتي نيميرو 5 من لا جيومتري دون لاسباس اللي تهضر لي على لا بوزيسيون ريلاتيف. لا بوزيسيون ريلاتيف entre quoi et quoi، يعني d'une sphère et d'un plan, ou bien position relative d'une sphère et une droite. D'accord. نبداو بعدا la position relative. هنا كندويو على la partie 5 اللي كتهضر لي على la position relative. ونشوفو position relative entre quoi et quoi. ناخد من هنايا position relative. حنا دابا غادي نخدمو دون. premièrement غنهضرو على la sphère S et la droite D. D'accord. Donc هنا عندنا la position relative entre la sphère et la droite D. نجيو لهنايا نفترضوا عندنا واحد لا سفير، ها هي ركزوا معايا، ها لا سفير اس وها لا دغوات دي. هنا نسميو هاد لو كا نيميرو 1، كا نيميرو 1 اللي غيهضر ليا على لا بوزيسيون ريلاتيف اونتر اون سفير اي اون دغوات. اول حاجه كنشوف عندنا لا سفير، عندنا لا دغوات، هما ما غيرسموش لينا بطبيعه الحال، انا غير كنرسم باش تكون واضح. دابا شنو هي الحاجه اللي كيتميز بها المستقيمات؟ يعني سي دغوات اي كاركتيريزي بار، يا اما كنقولوا لي دو زيكواسيون كاركتيريزي اللي كنت وريتكم، واما كنهضروا على لا بريزونطاسيون بارامتريك. وفي الامتحان الوطني بطبيعه الحال غالبا راه كيكون هاد لا دغوات اللي هو دي عنده اون ريبريزونطاسيون بارامتريك، ولا انت كتصوبها اكس اي زد ايت ايغال، الا عقلتو هي اكس ا y a z a، هنا كنقولو بلس ا تي بلس بي تي بلس سي تي tel que t appartenant à r. دونك هذه كتسمى ليا ريبريزونطاسيون بارامتريك دون دغوات دون ليسباس. ها وحده، يعني المستقيم ضروري يكون عندك هاد المعطيات ديالو. الا ما كايناش ريبريزونطاسيون بارامتريك انت اللي كتصاوبها. اوريكم كيفاش. خاصك ان بوين، خاصك ان فيكتور ديريكتور دو لا دغوات. ملي كتكون عندي ان بوين ابارتونون ا لا دغوات اي ان فيكتور ديريكتور دو لا دغوات، وكتعتبر حتى واحد النقطه من عندك باش يمكن لك تصاوب لا ريبريزونطاسيون بارامتريك مزيان. وكتجي لهنا كتشوف لا سفير باش كتميز لي عندها اوميغا اللي هو لو سونتر ا بي سي، وعندها لو غيون بطبيعة الحال. يعني لا سفير اي كاركتيريزي بار دو شوز، سون غيون اي سون سونتر. داكوغ. دونك هنا نتا يعني الا بغيتي تفهم خاصك تحسب لا ديستانس ما بين اش واش، ما بين هاد اوميغا واش وهاد المسألة هادي. ها هي هنا ما بين، قلت اوميغا، نعاود ما بين اوميغا وهاد لا دغوات. ركزوا معايا مزيان، يعني هاد لا ديستانس انا نحاول نبينها باش تبان لكم. هاد لا ديستانس هادي اللي خصنا نحسبو حنايا، غير ردوا معايا البال غتفهموا مزيان. دابا لحد الساعة حنا الا بغينا نحسبو هاد لا ديستانس ما بين اش و اش، يعني لا ديستانس ما بين اوميغا اي لا دغوات، يعني في هاد لي بارتي اللي دوزنا كاملين ما عندناش شي طريقه، حيت هذيك لا ديستانس اللي كنا كنحسبو غير ديال لو سونتر وديال لو بلان باش ما تدوخوش. داكشي انا درت هكا، هذيك الطريقه اللي كنتو كديروا ديال لا فالور ابسولو على لا راسين كاري دو ا كاري، هذيك راه مع البلان ماشي مع اون دغوات. دونك ملي عندك هنا واحد لا دغوات دي، دونك خصنا شي قاعده اللي هي البرودوي فيكتوريال، حنا باقي ما قريناهش، يعني باقي ما عرفناش حتى الساعه في هاد لا بارتي 5 ما غاديش نديروها، غنجي في لا بارتي 6. دونك هنا كاينه طريقه اولى، لا ميثود كيخدموا بها التلاميذ اللي هي على الشكل التالي. شنو كيديروا؟ غنمشيو لهاد لابارتي هادي اللي هي لا ريبريزونطاسيون بارامتريك. وباش كتميزها لا سفير عندي ديجا، ركزوا معايا مزيان، عندي ديجا
x carré يعني l'équation cartésienne ديالها x carré y carré plus z carré plus ax plus by plus cz plus d est égal à 0. دابا هادي représentation paramétrique d'une droite وهادي كتسمى équation cartésienne d'une sphère dans l'espace. مزيان اش غدير دابا انت؟ غتمشي غتاخد هاد لي كوردوني هادو x و y و z، يعني x اش كتساوي xa plus at، غتشدها تعوضها في هاد x فيما يبان لك شي x tu dois remplacer x par quoi؟ par xa plus at. tu dois remplacer y par quoi؟ ya plus bt. فيما تبان لكش y غادي نعوضوها ب ya زائد bt. عاوتاني z كذلك، ملي كتعوض كيولي المجهول عندك هنايا هو t. دونك هاد المعادله هادي غيولي مستطابقات هامه وكذا، من بعد غتولي عندك t، يعني غتقلب على لانكونو اللي كتهضر عليه انت هو t. دونك t هنايا يقدر ما يكونش كاع، دونك ما كاينش تقاطع بحال بهاد الحاله هادي، ما كاينش تقاطع، يعني المستقيم لا يقطع الفلك، يعني لا droite n'inter pas quoi la sphère ou bien ne coupe pas la sphère. d'accord. دونك ما كايناش l'intersection entre les deux. هنايا قلنا ملي كتمشي كتعوض وكتلقى t، مثلا لقيتي t، انت لقيتي t شحال كيساوي، هذاك t اللي لقيتي هنا كتمشي تعوضو هنايا في لابريزونطاسيون بارامتريك، كتعوض t هنايا كتعطيك واحد القيمه هنايا، كتعوض t هنا كتعطيك عاوتاني واحد القيمه، هذا افصل وهذا ارتو وهذا انسو. هذيك هي النقطه اللي كيتقاطع فيها المستقيم مع كذا. الا لقيتي هنا t ما غاديش تلقاها، علاش كتبت هنايا على الاستفهام ما غاديش تلقى t نهائيا، يعني غتلقى لا سوليسيون انصومبل فيد، غتلقى المعادله ما عندهاش الحل كاع نهائيا. في هذه الحاله كندوي على كا نيميرو 1. ملي ما كتلقاهاش كتقول كتجي هنا كتكتب دونك la sphère S inter la droite D est égale à l'ensemble vide. يعني la droite delta ne coupe pas la sphère S. هذه هي الحالة الأولى، ركزوا معايا، أنا ما حسبت على لا ديستانس لا والو، غيمشي شي ريبريزونطاسيون بارامتريك، عوضت هنايا، عوضت الاكس والاي و زد بهذا الشيء اللي عندي هنايا، جبت تي ما لقيتوش، لقيت المعادله ما عندهاش حل، ما لقيتش لا فالور دو تي، وبالتالي يمكن لي نقول بان التقاطع مجموع فارغ، يعني لا انترسيكسيون اونتر لي دو ما كاينش، نيكزيست با، يعني نيكزيست بلو. داكوغ. نجيو هنايا غنمشيو لكا نيميرو 2. عندي لا سفير ها هي، وعندي لا دغوات اللي هي هادي. اش كنلاحظوا هنايا؟ كنلاحظوا بان لا سفير اس ولا دغوات هاد المستقيم كيقيس ليا هاد لا سفير فواحد لو بوين، سميه اش ولا سميه اللي بغيتي، ما عندناش مشكل، اش اكس اش y اش زد اش. دونك هادي لا سفير بطبيعة الحال كاينه اوميغا وكاين ار، نفس الهضره عاوتاني خصك تحسب لا ديستانس، حنا ما عندناش دابا لا ميثود ديال لا ديستانس، يعني باقي ما خدمناهاش. دونك هنا في هاد الحاله خاص تكون عندك ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال لا دغوات كيف قلنا، يعني دلتا ولا دي، ها هي اكس y زد. غنجيو لهنايا ها اكس ا y ا زد ا plus AT plus BT plus CT tel que T appartenant à R. وعندك la sphère x carré plus y carré plus z carré plus ax plus by plus cz plus d كتساوي لي 0. دونك عندك جوج ديال المعطيات كافيين باش ندير لانترسيكسيون اونتر لي دو. ملي كتمشي تعوض هنايا يعني tu dois remplacer quoi x y z dans l'équation cartésienne de la sphère pour chercher les solutions de cette équation اللي هو كتقلب عليه اللي هو t. لقيت هنا t غتكون عنده une seule valeur، une seule valeur غتكون عنده قيمه واحده، يعني الزيرو يا الخمسة يا الستة يا الثمانية يا الربعة الله أعلم. المهم لقيتي فالور وحدة، ملي لقيتي هاد لا فالور وحدة غتمشي غتعوضها في التي هنايا. علاش؟ باش يمكن لك تخرج لك لي كوردوني دو اش اللي كتهضر عليهم. اش انت قلتي لي كوردوني ديال هاد اش، لو بوين دانترسيكسيون
اللي هي النقطة الأولى، النقطة الثانية، النقطة الثالثة اللي هي إكس أش إيكغيك أش و زد أش اللي غتخرجهم من حتى هنايا. صافي مزيان. نعاود قلنا غنشدو هاد ريبريزونطاسيون بارامتريك، كنشدو هاد إكس أ بلس أ تي نعوضها في هاد الإكس ار، وهادي نعوضها في الإيكغيك، وهادي نعوضها في زد، وحسب على خاطرك في الآخر غيخرج لك لا فالور دو تي. تي غتكون عندها قيمة وحدة هي الزيرو ناقص واحد. المهم خصو يخرج لك أنهم غير الواحد، يعني تكون ليكواسيون أدمي أون سول سوليسيون. ملي تخرج لك لا فالور غتمشي وغادي تعوضها هنا، خرجت تي تيكال زيرو، يعني هادي كتساوي زيرو تبقى هي إكس أ، وهادي كتساوي زيرو تبقى هي إيكغيك أ مثلا. خرج عاوتاني واحد تعوض، خرجت جوج تعوض، خرجت موان زا، خرجت ان دومي. المهم داكشي خرجك تعوض. علاش؟ باش يخرجوك لي كوردوني ديال لو بوين دانترسيكسيون اونتر كوا اي كوا، اونتر لا دغوات دلتا اي لا سفير اس. نتمنى تكونوا فهمتوا. يعني هنا في هاد الحاله غادي تقول دونك لا سفير اس انتر لا دغوات دلتا فين فواحد لو بوين اللي هو اش دو كوردوني اكس اش يغريك اش اي زد اش. وهاد لي بوين ملي غنجيبهم راه وريتكم الطريقه دابا ديالها كيفاش. داكوغ. اما باش تعرف واش كاين تقاطع ولا لا راه خصك تحسب لا ديستانس. هنا قلنا باقي ما عرفناش لا ديستانس، حنا كنقلبوا دابا على لي بوين دانترسيكسيون واش كاين تقاطع ولا ما كاينش. هذه ميثود. وهنايا كتقول ليه في هذه الحاله باغ كونسيكون لا دغوات دي اي tangente de la sphère S. صافي مزيان. يعني هنا كنقولوا بان المستقيم راه مماس ليه الفلكه، يعني كاين واحد النقطه تماس، يعني لو بوين دو كونتاكت راه هو هذا، هو اش اللي كنهضروا عليه. يعني لو بوين دو لا طونجونت اللي كنهضروا عليها هي هذه، يعني هذاك البوين طونجونسيال اللي كنهضروا عليه هو هذا. داكا ركزوا معايا. نمشيو كا نيميرو 3. عندنا لا سفير هيا ها اوميغا ها ار لوغيا. كنهضروا على لا دغوات هايا، شكون عندك لا دغوات بحال هكا مثلا، لا دغوات جايه بحال هكا هنايا، ولا المهم حنا نديروها هنايا. يعني المهم لا دغوات انا شوف الفرق دابا. الحاله الاولى شوف كيفاش دايره، لا دغوات ما كتقربش ليا لا سفير، يعني ما كاينش تقاطع. هنا كتبان لينا بان اش لا دغوات كتقيس ليا هاد الفيلكه هادي فواحد النقطه، يعني لا طونجونت دو لا سفير. داكا. وهنا كنشوفوا بان لا دغوات كوب لا سفير فين اون دو بوين. لو بوين الاول غنسميه مثلا لو بوين ا دو كوردوني اكس ا يغريك ا زد ا، انت اللي كتحدد هاد لي كوردوني. وهنايا بي دو كوردوني اكس بي يغريك بي زد بي. دونك هنا كاين تقاطع واخا. هنا لا ديستونس، شوفوا لا ديستونس ما بين اوميغا ولا دغوات ها هي، وشوفوا ار كتبان لي بان لا ديستونس صغر من ار. حنا دابا مغاديش ندخلوا في التفاصيل، نخدموا بعدا الطريقه اللي قلت لكم. عادي يمكن لينا نشوفوا لا ديستونس كيفاش يمكن لها تحساب وكذا بشويه بشويه. نجيو هنايا عندي بطبيعه الحال كيف قلت لكم لا دغوات، انا كنعاود باش تعاودوا تركزوا عاوتاني. اكس ا بلس ا تي يغريك تيغال يغريك ا بلس بي تي، و زد تيغال ا زد ا بلس سي تي تيل كو تي ابارتونون ا ار. ها وحده واخا. وعندنا لا سفير اس اللي هي اكس كاري بلس يغريك كاري بلس زد كاري بلس ا اكس بلس بي يغريك بلس سي زد بلس دي تيغال زيرو. حنا درنا هادشي كامل، من بعد قلنا كنمشيو كنديرو لو رومبلاسون بيان لا سبستيتيسيون ديريكت. اون فا رومبلاسي اكس يغريك زد باغ هاد سي فالور، هادشي اللي عندنا هنا. ولكن كيبقى واحد البارامتر عندي ديما مجهول اللي هو التي. دابا التي هنايا ضروري تعطيك ليكواسيون ادمي دو سوليسيون ديستانكت اللي هما تعطيك دو فالور. يعني تعطينا تي 1 وتعطينا تي 2، جوج ديال القيم. هادو جوج ديال القيم كتمشي تعوض. القيمه الاولى كتمشي تعوض تي هنا وتي هنا وتي هنا، كتخرج لك واحد لو بوين. والتي 2 عاوتاني كتعوض هنا وهنا وهنا، كتعطيك واحد لو بوين 2. يعني هنا في هاد الحاله يمكن لك تقول بان دونك اس انتر لا دغوات دي فين اون دو بوين. لانترسيكسيون بيناتهم كاينين دو بوين، كاينه اكس ا دو كوردوني اكس ا يغريك ا زد ا، وعندي لو بوين بي دو كوردوني اكس بي يغريك بي زد بي. دونك عندك دو بوين. في هاد الحالة كنقولو لا سفير بيان دلتا كوب
لا سفير فين اون دو بوان اللي قلت لكم يعني في جوج ديال النقط. دابا نرجعوا للحاله الاولى باش ندويو على لا ديستانس دابا. بالنسبه للحاله الاولى لقينا بان شوفوا لا ديستانس، ها لا ديستانس اللي كنهضر عليها، شوفوا لا ديستانس ما بين اوميغا اي لا دغوات، وشوفوا لي لو غايون. دابا لا ديستانس كتبان لي كبر من لو غايون، يعني في هذه الحاله خاص تكون لا ديستانس كبر من لو غايون. لا ديستانس راه غنوريكم كيفاش كنحسبوها، داكا؟ ماشي مع بلان، مع دغوات كنحسبوها بلو برودوي فيكتوريال. حنا جايين ليه بشويه بشويه. قلنا لا ديستانس كبر من ار. ملي كتكون انت عندك لا ديستانس كبر من ار ايفيدامون يمكن لك تستنتج بان لا دغوات دلتا نو كوب با لا سفير. صافي حتى شي نقطه مكايناش، يعني الا مشيتي تعوضتي غتلقى اونصومبل فيت كيف وريتكم. واخا في هذه الحاله شوفوا لا ديستانس، ها لا ديستانس كنهضر عليها ما بين اوميغا اي لا دغوات، كنلقاو راه هي لو غايون، يعني في الحاله لا ديستانس اي ايغال لو غايون. دونك في الحاله يمكن لك تقول بان عندك ان بوين طونجونسيال، يعني بوين دو كونتاكت، داكا؟ نجيو هنا لقينا شوفوا لا ديستانس شحال. هذه هي لا ديستانس، ها هي من هنا لهنا. شوفوا لو غايون، يعني هنا لا ديستانس صغر من لو غايون. في هذه الحاله يمكن لك تقول بان لا دغوات دلتا كوب لا سفير اون دو بوين ديفيرونت، وكتقلب على لي كوردوني دو بوين ا لي كوردوني دو بوين بي الا طلبهم منك بالطريقه اللي وريتك بالتعويض. مزيان، نتمنى تكونوا فهمتوا هذه الفقره هذه سي بيان. دابا يمكن لي نعطي غير ان اكزومبل باش تفهموا التقاطع وكذا، داكا؟ دونك نجيو هنايا، انا غادي نعطي ان اكزومبل. ناخذ واحد الاكزومبل هنا، اكزومبل ركزوا معايا فاكم. عطاوني واحد لا سفير، غادي يعطيوك ليكواسيون كارتيزيان ديالها اللي هي اكس كاري بلس y كاري بلس z كاري موان 2x moins 4y plus 2z est égal à 0. وعطاونا واحد لا droite D définie par sa représentation paramétrique اللي هي x, y, z. x est égal à quoi? 2 plus 3t, 4 plus t et moins 2 plus 5t, tel que t appartenant à R. مزيان. هنا بغينا l'intersection، يعني هنا étudier, étudier la position relative de D et la sphère S. دابا هنا كيفاش غنتعاملوا مع هذا السؤال هذا؟ ركزوا معايا فاكم مزيان. قلنا هنا بالنسبه لا سوليسيون، بالنسبه للريبريزونطاسيون بارامتريك راهي عندي، ها هي، وعندي ليكواسيون كارتيزيان. يمكن لي دابا هاد الاكس هذا الشيء كامل نعوضو هنا، ونعوض ايكغيك ونعوض زد، صافي باش نخرج البارامتر اللي عندي تي هو لانكونو اللي كنهضر عليه. دونك نتا هنا غادي تجي تكتب اون عندك اكس كاري بلس ايكغيك كاري بلس زد كاري موان 2x موان 4y بلس 2z est égal à 0. غتجي لهاد الاكس هادي باش تعوضها، تعوضها ب 2 بلس 3 تي، غتولي هنايا 2 بلس 3 تي، هاي ولكن لو تو كاري بلس غنعوضو y باش ب 4 بلس تي لو تو كاري، نعوضو z باش موان 2 بلس 5 تي لو تو كاري، عاد عاوتاني موان 2 فاكتور دو اكس شحال 2 بلس 3 تي. ركزوا معايا فاكم. عاد غادي نمشيو لموان 4 فاكتور دو y شحال اللي هي 4 بلس تي، عاد غادي نمشيو لزد اللي هي بلس 2 فاكتور زد شحال عندنا اللي هي موان 2 بلس 5 تي، هادشي كامل كيساوي ليا 0. صافي مزيان. نجيو لهنا، هادي ايدونتيتي ماركابل، داكوغ؟ شحال خرج لنا ايدونتيتي ماركابل. المهم الا حسبتي هادشي كامل غتمشاوش باش منضيعوش الوقت الفيديو، حسبتي هادشي كامل بالتي ليدونتيتي تبقى تحسب على خاطرك غتلقاها 35 تي كاري 35 t carré est égal à 0, c'est-à-dire que t carré est égal à 0, c'est-à-dire que t est égal à 0. شحال من فالور دابا لقينا عند t؟ لقينا اون سول فالور، داكوغ؟ دونك هاد لا فالور هادي غادي نمشيو غادي نعوضوها فين؟ في ريبريزونطاسيون بارامتريك. نرجع للريبريزونطاسيون بارامتريك، ها هي، نعوض t هنا، نعوض هاد t، نعوض هاد t. باش تعوضها بزيرو، الا عوضتي بزيرو تبقى 2، عاوتاني هنا بزيرو تبقى 4، عاوتاني هنا بزيرو تبقى موان 2. مزيان. دونك يمكن لك تقول هنايا، دونك تجي هنايا، دونك
la droite D, d'accord, coupe la sphère S fine en un point H unique. في نقطة وحيدة اللي هي H. de coordonnées ركزوا معايا مزيان. avec le point unique de coordonnées les coordonnées ديالها اللي هي H. إلا عوضتي قلنا قبيلة تعطينا 2 والكات et moins 2. في هاد الحالة يمكن لك تقول par conséquent D est tangente bien et la tangente de la sphère S. يعني نقدر نقول لكم في لا كيسيون montrer que D est la tangente de S. هنا خصك تحسب لا ديستانس تقول لي كذا وعاد تقول ليه لو بوين دو كونتاكت اللي كنهضروا عليه. هذه هي الطريقه دابا ديال الجواب هذا. يعني الا عطاك هكا يمكن لك تخدم هكا. سينا راه يمكن لك تحسب لا ديستانس ولكن خاصك لو برودوي فيكتوريال يعني كيجيو على حساب ليكزارسيس كيفاش محطوط. يمكن لي نتمنى تكونوا فهمتوا لا بوزيسيون ريلاتيف entre quoi et quoi entre une sphère et une droite dans l'espace. هذه لا بارتي اللي غادي نديرو دابا باش ما نطولش في الفيديو بزاف. نمشيو لفيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.